رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد، فيا أيها الناس، عليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع، فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. अब इसके बाद मुसाहिब नंबर 11 अब्दुस समद इब्न मासूम। إن الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين. أما بعد، فيا أيها الناس، وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الدعاء، واتقوا الله، فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم بدعة، فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي والكذب يهدي. وعليكم بالإحسان، فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله، فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه، فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه فإن ربكم مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. इसके बाद मुसाहिब नंबर 8 हंज़ला इब्न अब्दुल अजीज।
الحمد لله الذي فضل العلم والعلماء وجعل التقوى معيار المقربين والفضلاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العزة والعظمة والكبرياء، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى به من الأتقياء. أما بعد، فيا معشر الإخوان، اعلموا أنكم محتاجون إلى العلماء في إصلاح دينكم، فانصبوهم على المسافة الغدوية من بلادكم وانظروا عمن تأخذون دينكم. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. فلا بد من التمييز بين علماء الحق والربانيين وبين علماء السوء والمتلبسين. وقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا إن شر الشر شرار العلماء وخير الخير خيار العلماء. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: إن أخوف ما أخاف على هذه الأمة المنافق العليم. فقالوا: كيف يكون منافقا عليما؟ قال: عليم اللسان جاهل القلب والعمل. وعن ابن سيرين: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर 22 सैयद इब्न रफी। الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد، فيا أيها الناس عليكم بالسنة، فإن السنة تهدي لطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم البدعة، فإن البدعة تهدي للمعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.
मुसाहिब नंबर 21 माआज इला रब्बिक। الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نديدا، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ولد مجيدا وتوفي حميدا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه رشيدا. أما بعد، فيا معشر الإخوان، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وقال فيه: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونظيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتؤذروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. وختم به النبوة والرسالة، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء بست، أعطيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب، وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأرسلت إلى الخلق كافة، وختم بي النبيون. وقال عليه الصلاة والسلام: إنه سيكون في أمتي كذابون 30، وفي رواية دجالون كذابون قريبا من 30، كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبي لا نبي بعدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. मुसाहिब नंबर 19 रिहाल इला रब्बिक। नहीं मुसाहिब नंबर 19 है। मुसाहिब नंबर 3 हुज़ैफ इब्न अल-खलील। मुसाहिब नंबर 5 मुस्तक़ीम इब्न मारूफ। الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نديدا، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ولد مجيدا وتوفي حميدا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه رشيدا. أما بعد، فيا معشر الإخوان، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وقال فيه: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. وختم به النبوة والرسالة، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء بست، أعطيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب، وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأرسلت إلى الخلق كافة، وختم بها النبيون. وقال عليه الصلاة والسلام: إنه سيكون في أمتي كذابون 30، وفي رواية دجالون كذابون، وقريبا من 30 كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك برء رؤوف رحيم. Musahib nombor 17 Hamzah ibn Abdul Jabbar. الحمد لله الذي أنزل الفرقان خلق الإنسان وعلمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الإنس والجان. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والقرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دارت القمران. أما بعد فيا معشر الإخوان عليكم بالعلم فإنه أساس العمل والتقوى. من تعلم الدين فقد رشد واهتدى ومن تجاهل عنه فقد ضل ووضع. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال عليه الصلاة والسلام طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. واعلموا أن قدر الفضل من العلم علم العقائد والطهارة والصلاة والزكاة والصوم والحج على حسب الضرورة، وعلم حقوق الواجبة على الذمة. فمن لم يتعلم قدر الفرض يسأل عنه يوم القيامة، ومن لم يعلم أولاده يؤخذ فيه. وقال عليه الصلاة والسلام والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. وقال عليه الصلاة والسلام فقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأحثكم وإياي على طاعة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب الحليم. Musahib nombor 9 Ammar ibn Isa. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد فيا أيها الناس عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى.
واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर 13 नवीद इब्न शमसुद्दीन। الحمد لله الذي أنزل الفرقان، خلق الإنسان وعلمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خالق الإنس والجان. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، المبعوث بالهدى والقرآن، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دارت القمران. أما بعد، فيا معشر الإخوان، عليكم بالعلم، فإنه أساس العمل والتقوى. من تعلم الدين فقد رشد واهتدى، ومن تجاهل عنه فقد ضل وغوى. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. واعلموا أن قدر الفرد من العلم علم العقائد والطهارة والصلاة والزكاة والصوم والحج على حد الضرورة، وعلم حقوق الواجبة على الذمة. فمن لم يتعلم قدر الفرد يسأل عنه يوم القيامة، ومن لم يعلم أولاده يؤخذ فيه. فقال عليه الصلاة والسلام: والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. وقال عليه الصلاة والسلام: فقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحثكم وإياي على طاعة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर 18 मुज़म्मिल इब्न मुस्तक़ीम। الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونحن له مسلمون. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي بشر به المرسلون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد، فيا أيها الناس، عليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى.
وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर 6 फरहान इब्न इस्माइल। الحمد لله ذي الملك والملكوت والعزة والهيبة والجبروت أدب الخلائق دأب المعاشرة وندبهم إلى الملاطفة والمكاشرة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المعبود وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الحامد المحمود صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الموعود. أما بعد فيا معشر الإخوان علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم آداب المعاشرة بين العباد منها حقوق المسلم على المسلم فتزودوا بأدائها ليوم التناد فمنها أن لا نؤذي مسلما بفعل أو قول قال عليه الصلاة والسلام المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده وقال عليه الصلاة والسلام لا يحل لمسلم أن يشير إلى أخيه بنظرة تؤذيه وقال عليه الصلاة والسلام لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث وقال عليه الصلاة والسلام المسلم أخو المسلم لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه التقوى هاهنا بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर 4 शुएब इब्न साबिर। الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فيا معشر الإخوان، إن أهم الكتب كتاب الله الديان عليه مدار الهداية والإيمان، فاهتموا بتعلمه وتعليمه وحفظه وفهمه، فإنه هو الفرقان بين الحق والباطل. فيا أيها الخلان، عليكم بتلاوة القرآن، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام: يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حراما أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، إنه هو الغفور الرحيم. Musahib number 2, Mudassir Initiative. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد، فيا أيها الناس، عليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة، فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. Musahib number 20, Qasim ibn Samir. الحمد لله الذي أدار علينا السنين والشهور والأيام، وبدأ السنة بالمحرم وختم بذي الحجة الحرام.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأعلى وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بعث إلى كافة الأنام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا أيها الناس اعلموا أن قد أضل عليكم شهر محرم الحرام الذي استحب فيه الصيام، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. وقال عليه الصلاة والسلام: صوموا التاسع والعاشر، صوموا عاشوراء وخالفوا فيه اليهود، صوموا قبله يوما وبعده يوما. وقال عليه الصلاة والسلام: من وسع على عياله في النفقة يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته. أيها الناس، اجتنبوا من المنكرات فيها فإنها ضلال، لا تجعلوه عيدا ولا مأتما، ولا تتخذوا فيه الضرائح والأعلام وما يليها من البدعات والمال والآثام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर 12 अफजल इब्न रफी। الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد، فيا أيها الناس، عليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع، فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. थोड़ी देर के लिए सिलसिले को मुंतकिल किया जाता है और मैं नातिया कलाम पेश करने के लिए जुनेद इब्न शाकिर को दावत देता हूँ कि वह आया नातिया कलाम पेश करें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
तशरीफ दुनिया में खैरुल वरा, हक बातिल हुआ आमने सामने, आमने सामने। लाए तशरीफ दुनिया में खैरुल वरा, हक बातिल हुआ आमने सामने। कुफरियत शर्म से मुँह छुपाने लगी, आए जब मुस्तफा आमने सामने, आमने सामने। चाँद से खूब तर है रुखे मुस्तफा, उनको देखा तो ये आयशा ने कहा। चाँद से खूब तर है रुखे मुस्तफा, उनको देखा तो ये आयशा ने कहा। फीकी फीकी सी लगती थी उसकी ज़िया, फीकी फीकी सी लगती थी उसकी ज़िया। चाँद जब तक रहा आमने सामने, आमने सामने। लाए तशरीफ दुनिया में खैरुल वरा, हक बातिल हुआ आमने सामने, आमने सामने। इसके बाद मुसाहिब नंबर 16 ज़ैद बिन अब्दुल वहाब। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिही किताब वलम यजअल लहू इवजा, क़य्यिमन लियुंज़िरा बअसन शदीदन मिन लदुन्हु वयुबश्शिरल मुअमिनीन अल्लज़ीना यअमलूना अस्सालिहाति अन्ना लहुम अजरन हसना माकिसीना फ़ीही अबदा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अत्बाइहि। अम्मा बअद, फया मअशरल इख्वान, इन्न अहम्मल कुतुब किताबिल्लाहि दय्यान अलैहि मदारुल हिदायति वल ईमान, फहतम्मू बितअल्लुमिहि व तअलीमिहि व हिफ्ज़िहि व फ़हमिहि, फ़इन्नहु हुवल फ़ुरक़ानु बैनल हक़्क़ि वल बातिल। फया अय्युहल क़ुल्लान अलैकुम बितिलावतिल क़ुरआन। वक़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। व क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम, युक़ालु लिसाहिबिल क़ुरआन इक़रा वरतक़ि वरत्तिल कमा कुन्ता तुरत्तिलु फ़िद दुनिया फ़इन्न मंज़िलका इंद आख़िरि आयतिन तक़रअुहा। व क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम, मन क़रअल क़ुरआन फ़स्तज़हरहु फ़अहल्ल हलालहु व हर्रम हरामह, अदख़लहुल्लाहुल जन्नत व शफ़अहु फ़ी अशरतिन मिन अहलि बैतिहि कुल्लुहुम क़द वजबत लहुमुन नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह व तिलकल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफ़क्करून। बारकल्लाहु लना व लकुम फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयाति वज़्ज़िक्रिल हकीम। इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन बर्रुर रऊफ़ुर रहीम व रब्बुन हलीम। मुसाहिब नंबर 14 रय्यान इब्न मनान। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि
ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد، فيا أيها الناس عليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة، فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى تواب كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर 7 यासीन इब्न यासीन। الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فيا معشر الإخوان، إن أهم الكتب كتاب الله الديان عليه مدار الهداية والإيمان، فاهتموا بتعلمه وتعليمه وحفظه وفهمه، فإنه هو الفرقان بين الحق والباطل. فيا أيها الخلان، عليكم بتلاوة القرآن، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام: يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ القرآن فاستغفره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाहिब नंबर
الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو لا واجد ولا ماجد إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في قعر البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وسفر طويل وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والحاكم رب جليل والمنادي جبريل وتقول الجنة وعدي وتقول الكعبة زواري ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نوح نبي الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول رسولنا ونبينا وهادينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي ويقول الجليل جبار جل جلاله وعم نواله حبيبي يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. मुसाफिर की आखिरी कड़ी मुसाफिर नंबर 15 अनस इब्न नईम। الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن له مسلمون ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بشر به المرسلون صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد فيا أيها الناس عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. کلام پیش کرنے کے لیے جنید ابن عبداللطیف کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ نعتیہ کلام پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمانہ ہے جس جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے. روضہ ہے جو آقا کا جنت کا وہ ٹکڑا ہے. روضہ ہے جو آقا کا جنت کا وہ ٹکڑا ہے. حجرے میں تو اماں کے حجرے میں تو اماں کے رحمت کا خزانہ ہے. اس دن سے بلندی پر پہنچی ہے میری قسمت جس دن سے محمد کا ہونٹوں پہ ترانہ ہے. اب میں اس کے بعد بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ حضرت مولانا مفتی وسیم صاحب اشاعتی کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنی قیمتی نصیحتوں سے ہم سب کو مستفید فرمائیں. جہاں پر الحمدللہ بہت سارے اساتذہ اور اچھی اچھی صلاحیتوں کے مالک ایسے اساتذہ
اپنی محنتوں سے، اپنی فکروں سے آپ طلبہ کو نکھارنے کی اور کچھ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمیشہ ذہن میں رکھیے، دنیا میں واحد ایک استاد ایک ایسی شخصیت ہے جو اپنے طلبہ کو اپنے سے ممتاز دیکھنا چاہتا ہے۔ استاد ہے، ہر استاد یہ چاہتا ہے کہ ہمارے طلبہ ہر میدان میں آگے سے آگے بڑھے، ہم سے آگے بڑھے، ہم سے اچھی خدمت انجام دیں، ہم سے اچھی جگہوں پہ ان کا تقرر ہو اور ہم سے زیادہ دین کی خدمت کرنے والے بنے۔ یہ ہر اساتذہ کی ایک چاہت ہوتی ہے، دلی تمنا ہوتی ہے، اور اسی حساب سے الحمدللہ سارے اساتذہ محنت کرتے ہیں۔ عزیز طلبہ، آپ کا جو وقت ہے بڑا قیمتی وقت ہے، یعنی آپ اگر مدرسے سے فارغ ہو جائیں اور دوبارہ آپ اگر پڑھنا چاہیں گے تو پھر مدرسے والے بھی آپ کو نہیں لیں گے الا ماشاء اللہ، ورنہ مصروفیات، ذمہ داریاں آدمی کے پیچھے اتنی لگ جاتی ہیں کہ پھر آدمی اتنا وقت نکال نہیں پاتا کہ علم دین حاصل کرے۔ آج آپ کو اپنے والدین کا بہت زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے۔ والدین نے گھر کے اوپر محنتیں، مشقتیں، تکالیف ساری چیزوں کو برداشت کیے، اس لیے کیے تاکہ ہمارا بچہ کچھ نہ کچھ بن جائے، کچھ نہ کچھ علم دین حاصل کرے۔ اور آپ یقین مانیے عزیز طلبہ، آپ کے والدین سے اگر کوئی گھر پہ مہمان سوال کرتا ہوگا، چاہے وہ دوپہر کا آپ کا آرام کا وقت ہو، یا عصر کے بعد آپ کے کھیلنے کا وقت ہو، یا عشاء کے بعد آپ کا سونے کا وقت ہو، اور گھر پہ اگر کوئی مہمان آپ کے والدین سے سوال کرے آپ کا بچہ کیا کر رہا، والدین کا یہ جملہ ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ پڑھنے کے لیے گیا۔ والدین کو بڑی امیدی وابستہ ہے آپ سے کہ ہمارا بچہ پڑھنے کے لیے گیا۔ اس لیے عزیز طلبہ، اپنے خالی اوقات کو بجائے اس کے کہ ہم کھیل کود کے اندر، ہنسی مذاق کے اندر اپنے اوقات کو ضائع کریں، اپنے قیمتی اوقات کو ہم پڑھنے کے اندر، کچھ سیکھنے کے اندر، کچھ یاد کرنے کے اندر اس چیز میں ہم صرف کریں۔ جتنا وقت ہم پڑھنے میں دیں گے ہمارا اپنا ہی فائدہ ہے، کسی کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اور آپ یاد رکھیے، ہر چیز کے بننے اور بگڑنے کی ایک جگہ ہوتی ہے۔ مثلا ہم دیکھتے ہیں گھر پہ ہماری مائیں، ہماری بہنیں جب روٹیاں بناتی ہیں تو روٹی کی بننے کی جگہ توا ہے۔ توے پہ اگر روٹی بن گئی تو وہ ہر دسترخوان پہ قبول کی جائیں گی، لیکن اگر وہی روٹی وہاں پہ جل گئی تو اس روٹی کو پھر پھینک دیا جاتا ہے۔ یہ مدرسہ آپ کے بننے کی جگہ ہے، یہ مدرسہ ہے تیرا میں کدا نہیں ساقی، یہاں کی خاک سے انسان بنائے جاتے ہیں، یہ آپ کے بننے کی جگہ ہے۔ اس جگہ میں، اس اوقات میں اگر آپ فکر کریں گے، جتنی محنت، جتنی کڑن یہاں کے ناظم صاحب ہو، اساتذہ ہو، ذمہ دار مدرسہ ہو آپ کے لیے کر رہے ہیں، آپ نے اگر سوچ لیا کہ نہیں ہمیں پڑھنا ہے، آپ نے اگر سوچ لیا کہ نہیں ہمیں کچھ کرنا ہے، پھر اساتذہ کو اتنی محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جس بچے کو خود احساس پیدا ہو جائے، جس بچے کو اپنی ذمہ داری خود سمجھ میں آ جائے، جس بچے کو اپنا مقصد سمجھ میں آ جائے، عزیز طلبہ، وہ بچہ پھر مستقبل میں بڑا بہترین عالم دین یا بڑا بہترین اپنے وقت کا مقرر خطیب، جس لائن کے اندر بھی وہ جائیں گا، بہترین انداز سے وہ خدمت انجام دے گا۔ ماشاءاللہ یہ حفظ کلاس تھی، اور حفظ کلاس کا یہ تو مسابقہ رکھا گیا خطبات جمعہ کا، کتنی فکریں اساتذہ اور مدرسے کے ذمہ دار آپ کے لیے کر رہے ہیں۔ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہماری حفظ کلاس کا کوئی بچہ عالمیت اگر نہ کر سکے اور حفظ کلاس کر کے وہ چلا جائے یہاں سے، اور اس کو اگر امامت کی جگہ ملتی ہے تو آئندہ جمعہ کے خطبے دینے کے لیے اسے کوئی دقت نہ ہو، جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے اسے کوئی پریشانی نہ ہو، اس لیے کہ آپ کہیں پر بھی امامت کے لیے لگیں گے آپ کو جمعہ کا خطبہ تو دینا پڑے گا۔ تو بڑی اچھی ماشاءاللہ آپ لوگوں نے جو تو خطبات پیش کیے، بڑی اچھی آپ کی محنتیں ہیں، اللہ آپ کی محنتوں کو قبول فرمائے، اور ان سے زیادہ مبارکباد آپ کے وہ اساتذہ ہیں اور مدرسے کے ذمہ داران ہیں، اور آپ کے جو تو ناظم صاحب، محتمم صاحب ہیں، جنہوں نے شب و روز آپ کے اوپر محنت کیے، اور آپ کو جہاں آپ کو نہ الف پڑھنا آتا تھا نہ کچھ لکھنا آتا تھا، لیکن آج آپ سب دیکھیے ماشاءاللہ اچھے انداز سے ہم جو تو قرآن پڑھ رہے ہیں، اچھے انداز سے ہم نعت نبی پیش کر رہے ہیں، بہترین انداز سے ان سارے طلباء نے الحمدللہ جو تو جمعہ کے خطبات پیش کیے۔ اللہ آپ کی محنتوں کو
اور اساتذہ کی محنتوں کو، خصوصاً محتمم صاحب کی، ذمہ دار مدرسہ کی، ان ساری محنتوں کو قبول فرمائے، اور اللہ آپ کی ان محنتوں کو آخرت میں رفع درجات کا سبب بنائے۔ اللہ اس مدرسے کو خوب ترقیات سے مالا مال فرمائے۔ عزیز طلبہ، جب بچے اپنے اوقات کو پہچان لیتے، اپنی ذمہ داری کو سمجھ لیتے ہیں، پھر وہ بچے ترقی کرتے ہیں۔ آپ اگر اپنی ذمہ داری کو سمجھ لیں گے، بہترین وقت یہ ہے ہمارا جو خالی وقت ہے، خالی اوقات کے اندر ہم کچھ نہ کچھ یاد کرنے کی کوشش کریں۔ حفظ کے طلبہ ہیں، عصر کے بعد ہمارے پاس کھیلنے کے لیے وقت ہے، اس وقت میں یا تو ہم اس دن کا سبق کا پارہ دوہرا لیں، یا تو اس دن کا دور جو ہم نے سنائے اس کو ہم دوہرا لیں، یا اس دن جو سبق ہم نے سنائے ہیں اس سبق کو اگر ہم پڑھ لیں گے چلتے چلتے، ٹہلتے ٹہلتے، عزیز طلبہ آپ یقین مانیے آپ کا قرآن اتنا پختہ ہو جائے گا کہ پھر آپ کو بعد میں محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جو طلبہ پڑھائی کے زمانے میں محنت کرتے ہیں بعد میں ان کو محنت کی ضرورت نہیں پڑتی، اور جو طلبہ پڑھائی کے زمانے میں محنت نہیں کرتے ہیں بعد میں ہر میدان میں ہر جگہ پہ ان کو دقتوں کا، پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی محنتوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلبہ کرام، الحمدللہ آپ نے آج کا مسابقہ، آپ کا جو آج کا یہ مسابقہ خطبات تھا کامیابی سے ہمکنار ہوا۔ الحمدللہ تمام ہی طلبہ نے بہتر انداز میں اپنی محنت کو، اپنی کاوش کو پیش کیا۔ اللہ پاک سب کی محنتوں کو قبول فرمائے۔ ابھی مفتی صاحب نے بہت مختصر وقت میں بڑی قیمتی باتیں آپ کے سماعتوں کے حوالے کیا۔ جو مفتی صاحب نے جو فرمایا وقت اور خاص طور سے خالی اوقات، ان اوقات میں اپنے وقت میں جو خالی وقت ہے اس میں کچھ بننے کی کوشش کرے۔ تعلیم کے علاوہ جتنی ہمارے پاس ایکٹیویز ہوتی ہے ان تمام کا مقصد ہوتا ہے خالی وقت میں ہمارے طلبہ، ہمارے بچے اس میں اپنے آپ کو لگائیں۔ اور ابھی 22 بچوں نے شرکت کی، 20 بچے اس میں حاضر تھے، 2 بچے غیر حاضر ہیں۔ اس میں زیادہ سے زیادہ بچہ حصے لینا چاہیے۔ جو بھی فراغ ہو، جو بھی ہمارے ہر مہینے میں جو پروگرام متعین کرتے ہیں ان تمام پروگراموں میں زیادہ سے زیادہ بچے حصہ لیں۔ ہوتا ہے یہ سال کا آخر ہوتا ہے، سالانہ جلسہ ہوتا ہے، جب بھیڑ لگ جاتی ہے بچوں کی، ہم کو بھی لو، ہم کو بھی لو، ہم کو بھی لو، لیکن ظاہر سی بات ہے اس وقت اتنے بچوں کو موقع نہیں دیا جاتا اور دیا بھی نہیں جا سکتا چاہتے ہوئے بھی۔ وقت کم ہوتا ہے، لوگ بڑی تعداد میں آتے ہیں، اس لیے یہ جو ہمارے پاس جو مختلف پروگرام ہوتے ہیں ان پروگراموں میں آپ بھرپور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ ہر طالب علم سے اس میں زیادہ سے زیادہ بڑھنے کی کوشش کریں، محنت کریں، آگے بڑھیں۔ یہی آپ کے بننے کا اور سنورنے کا وقت ہوتا ہے، اسی میں آپ کو بنایا جاتا ہے، سنوارا جاتا ہے۔ اس لیے اس بات کی کوشش کریں۔ اب آئندہ بھی اور پروگرام ہمارے پاس ہونے والے ہیں۔ ابھی بیگ بازی کا پروگرام میں 1 مہینہ وقت ہے، 1 مہینہ